السلام عليكم. هاني رجعت لكم من بعد ما كنت قطعت الفيديو. غير كملت في لابارتي نتاع لا تيفيا، صافي قطعت حيتاش كان الفيديو كانت واصله يعني لواحد لا ديوري كتيره اللي هي 38 دقيقه. قلت غادي نحبس باش نقدر بعدا نطلعها. ودابا غادي نكمل، يعني غادي نقسم لو كور ديالي هذا، غادي نقسمو لكم على جوج نتاع لي بارتي. الو غادي نمشي فين وصلنا. الوغ كنا كملنا مع لا تيفيا، خدمنا دي زيكزامبل داكور، ومن بعد خدمنا اون ابليكاسيون. دونك في لي زيكزامبل اللي خدمناهم في هاد لابليكاسيون شفنا l'enregistrement de la TVA dans les deux cas. إذن لا كونكلوزيون ولا لو رابيل اللي غادي ندير دابا هو فاش كيكون ولا لا TVA في لو كا دون فونت، une opération de vente كنديرو le compte état TVA facturé au crédit, c'est-à-dire on crédite le compte état TVA facturé 44,55 qui compte toujours مع le compte de vente. Dans l'autre cas, le cas d'achat, les achats كنديرو le compte 34,55 état TVA récupérable sur charge. في هذه الحالة هذه كنديرو هذا le compte au débit اللي هو état TVA récupérable sur charge. ندوزو le deuxième type de majoration اللي هما les frais de transport. Alors le transport des marchandises et des produits peut être assuré par le vendeur lui-même ou par un tiers transporteur. إذن le transport ou la livraison de marchandises ou des produits. إذن في هذه الحالة هذه فاش كياخد ان كليون دي مارشانديز ولا دي برودوي من عند ان فورنيسور، من عند لو فوندور نتاعو، بعض المرات لي مارشانديز ولا لي برودوي كيحتاجوا ان موين دو ترونسبور. الا كنتي شريتي باغ اكزومبل اون كونتيتي امبورطونط ما تقدرش تهزها غير بيديك، خصك ولا بدا ما يكون عندك ان موين دو ترونسبور. اذا الا كان لو كليون اللي هو لاشتور، الا كان لاشتور اللي شرا هاد لا مارشانديز ولا هاد لي برودوي عنده لو موين دو ترونسبور نتاعو، في هاد الحاله هادي ما كاين حتى شي مشكل وما كاين حتى شي اونغيسترومون، ما غنديرو حتى شي حاجه، ما كاين اوكان تريتمون كونطابل. عندك لو موين دو ترونسبور ديالك، مشيتي تاخد لا مارشانديز من عند ان فورنيسور ان فوندور ديالك، صافي. ما بالنسبه لو فوندور راه ما كاين حتى شي مشكل وما غادي ما غيدير حتى شي اونغيسترومون ديال هاد لي فري دو ترونسبور. اما في حاله ما اذا كان لو كليون محتاج ان موين دو ترونسبور ما عندوش هو ان موين دو ترونسبور، في هاد الحاله هادي غادي يطلب من عند لو فورنيسور هو يوصل ليه السلعه. الا مشى لو فورنيسور خدا لا كاميونيت نتاعو ولا هذاك لو موين دو ترونسبور باش يوصل السلعه لو كليون، اذا في هاد الحاله هادي راه كاين عليه اون شارج هنا بالنسبه لو فورنيسور، يعني كاين واحد التكاليف اللي كيخسر هو على هاد لو ترونسبور هذا. وشنو كيطلب من عند لو كليون؟ كيطلب باش انه يعوضو في هذاك لو ترونسبور، يعني كيفرض عليه المصاريف نتاع لو ترونسبور. مزيان. اذا هنا هذه هي الحاله الاولى فاش كيوفر لو فورنيسور لو كليون تاعو كيوفر ليه لو موين دو ترونسبور. اذا هنا لو فوندور فاكتور لي فري دو ترونسبور او كليون. لو دوزيام كا فاش كيكون ني لو كليون ني لو فورنيسور ما كيكون عندهم ان موين دو ترونسبور، بجوج بيهم ما عندهمش ان موين دو ترونسبور، الوغ كو لو كليون راه محتاج ان موين دو ترونسبور وكيتسمى اوسي دو ليفريزون. في هذه الحاله هذه نقدروا نعيطوا الانتياغ اللي كيكون ان ترونسبورتور، يعني واحد الطرف ثالث اللي غيدخل بيناتهم واللي كيكون هو لو ترونسبورتور. اذا هنا لو كيتكلف لو فورنيسور كيدبر على لو ترونسبورتور باش ياخذ السلعه من عند لو فورنيسور ويوصلها لو كليون. اذا هنا في الاول حنا غادي نوصلوا دابا كيفاش كيدار لو تريتمون في هذه الحاله هذه، فاش كيكون يعني فاش كتكون اون تييرس بيرسون اللي هو لو ترونسبورتور. اذا حنا دابا اون جينيرال كنقولوا دون لي دو كا، في هذه الحالات بجوج le vendeur facture les frais de transport
au client. يعني في هاد الحالات بجوج لو كليون راه غادي يخلص هاد لي فري دو ترونسبور، ولا في هاد الحالات بجوج راه لو فوندور واللي هو لو فورنيسور كيفرض على لو كليون كيدير ليه في لا فاكتور. Il lui mentionne dans la facture quoi? Les frais de transport à payer par le client. نشوفوا حنا le premier cas فاش كيكون le transport assuré par les propres moyens du fournisseur كيتسمى هنا port forfaitaire. فاش le fournisseur يعني هو le vendeur كيوصل السلعة لو كليون بلي بروبر مويان تاعو. يعني فاش كتكون عنده باغ اكزومبل ان ماتيريال دو ترونسبور به باش كيوصل السلعة لي كليون تاعو. اذا في هذه الحالة هذه شنو غادي نديرو على دوك المصاريف نتاع لو ترونسبور؟ غنشوفو لو تريتمون تاعهم، لو تريتمون comptable par des exemples. Alors l'entreprise qui assure le transport au client par ses propres moyens peut le lui facturer comme une majoration sur la facture les frais de transport. Là, il manque un deux points. Bon, هنا في الحالة هذه قلنا lorsque l'entreprise assure le transport à son client par ses propres moyens, هنا هاد l'entreprise هذه le vendeur كيدير في la facture شنو les frais de transport و le montant تاعهم. ها شحال هما المصاريف نتاع لو ترونسبور باش يخلصوا باش يسترجعوهم من عند لو كليون. Dans ce cas, في هذه الحالة هذه les frais de transport ils sont soumis à la TVA au même taux que les produits livrés. يعني إلا كانوا لي برودوي طبقنا عليهم لا تيفيا ب 20%، حتى لو ترونسبور في هذه الحالة هذه غير في هذه الحالة نتاع لو ترونسبور فورفيتير كنطبقوا عليه حتى هو لا تيفيا à 20%. Le principe de comptabilisation du transport forfaitaire. إذا بالنسبة لو فورنيسور اللي هو لو فوندور واللي هو كيدير لو ترونسبور من عنده لو كليون تاعو، في هذه الحالة لو ترونسبور بالنسبة لو فوندور il est considéré comme un produit. إذا هنا فاش لو كليون غادي يخلص لو فورنيسور نتاعو غادي يعطيه لو مونطون كامل اللي هو لو نيت ا بي تي تي سي. هذاك لو نيت ا بي تي تي سي راه غتكون فيه شنو؟ غتكون فيه نقدروا نقولوا le montant de la marchandise ou là du bien ou là du service زائد le montant des frais de transport زائد la TVA. إذا كل حاجة فين كتسجل كل حاجة ولو كونت نتاعها. هنا عندنا لو كونت اللي غادي نسجلو فيه شنو لي فخي دو ترونسبور بالنسبة لو فوندور. بالنسبة لو فوندور اللي كيبيع راه غادي يسترجع من عند لو كليون شنو غادي يسترجع من عنده لي فخي ديال لو ترونسبور. هنا هاد لي فخي دو ترونسبور داخلين مع لي برودوي اكسيسوار واللي كاينه في لو كونت ديفيزيونير ا 5 شيفر 71276 بور اي فخي اكسيسوار فاكتوري. هذا سي ان كونت دو برودوي وكنديرو في لو كريدي كيكون يعني مع لي كونت دو فونت. حيتاش هنا باغ اكزومبل غنديرو بالنسبه لو فورنيسور اللي هو لو فوندور غادي تكون عندنا فونت باغ اكزومبل دو مارشانديز وتحت منه غادي يجي هاد لو كونت بور اي فخي اكسيسوار فاكتوري حتى هو غادي يكون في لو كريدي وغادي نديرو فيه لو مونطون ديال لو ترونسبور. بالنسبه لو كليون لو ترونسبور سي اون شارج دون تو لي كا. بالنسبه لو كليون الا كان مفروض عليه باش انه يخلص بيان سور يخلص لي فخي دو ترونسبور. هاد لي فخي دو ترونسبور دون تو لي كا pour le client il s'agit des charges. C'est une charge à comptabiliser au débit du compte 614-25 transport sur achat. إذن ها هو غير من الانتيتولي نتاعو راه باين لو ترونسبور سور لي زاشا حيتاش لو كليون كيشري هو يعني غادي يكون عنده هاد لو ترونسبور كوم شارج. اكزومبل لو 20/12/2017 إلا لاحظتوا كل خطره كنرجعوا une année en arrière. في الاول بديت ب 2019 من بعد 2018 دابا 2017 ماشي مشكل. L'entreprise Majda a livré au client Rebeh des marchandises pour un montant de 5000 dirhams en utilisant la camionnette appartenant à l'entreprise. L'entreprise Majda a livré au client Rebeh des marchandises en utilisant la camionnette appartenant à l'entreprise يعني à l'entreprise Majda. إذا هنا
l'entreprise Majda غادي تبيع لان كليون ابلي رابح تبيع له دي مارشانديز بور اون فالور دو 5000 درهم وغادي توصلهم ليه يعني كاينه هنا يعني اون ليفريزون دو مارشانديز depuis l'entreprise Majda ولا par l'entreprise Majda l'entreprise Majda غادي دير une vente وغادي دير حتى la livraison ديال هاد la marchandise à son client رابح les frais de transport sont estimés à 400 dirhams يعني هنا كتقول له غادي تخلصني في 400 درهم تاع لو ترونسبور حتى هي زياده يعني غادي اون بلوس دو لا فالور دي مارشانديز غادي تزيد تعطيني 400 درهم ديال لي فrais de transport ومن بعد عندنا لو طو دو لا TVA les marchandises sont soumises à la TVA de 20% au taux de 20% facture وكاينه une facture هنايا établie par l'entreprise Majda et adressée à son client رابح اللي هي la facture numéro 12 présenter et enregistrer la facture numéro 12 chez le fournisseur et chez le client. يعني dans la comptabilité de l'entreprise Majda et aussi dans la comptabilité de l'entreprise Rabah. هنا غادي نديرو l'application du principe de comptabilisation اللي شفناه عاد دابا هاد لو برينسيپ هذا غادي نطبقوه في هاد ليكزومبل هذا. اذا بالنسبه لو فورنيسور اللي هو l'entreprise Majda غادي يكون l'enregistrement du transport في هاد لو كونت هذا 712.76 port et frais accessoires. بالنسبه لو كليون رابح غتكون في لا كونتابيليتي نتاعو achat de marchandises وغيكون عنده aussi une charge de transport اللي هي transport sur achat وغتكون لا فاكتور نتاعهم بحال هكذا لا فاكتور اللي غادي ديرها bien sûr l'entreprise Majda la facture est toujours établie par le fournisseur montant brut فيها 5000 dirhams اللي هو la valeur des marchandises vendues plus les frais de transport à 400 dirhams يعني le net à payer hors taxe غادي يكون يعني 5400 هاد 5400 نطبقوا عليها لا تي في ا 20% هي 1080 المجموع ما بين هاد النيت ابي اور تاكس بلس لا تي في هو 6480 غادي نديرو لونجسترومون الاول دون لا كونتابيليتي دو لونتربريز Majda اللي هو لو فورنيسور لا دات سي لو 18 janvier 2018 الوغ انا كنت داير 2017 ماشي مشكل إذن